عايزين بس في البدايه نتقدم بالتهنئه للكابتن محمود الخطيب. امبارح كان عيد ميلاده، بنقول له كل سنه وانت طيب وعبال مليون سنه. كابتن محمود الخطيب طبعا يعني لو حابين نتكلم عنه هناخد الحلقه بالكامل، لان احنا بنتكلم على ظاهره كرويه واخلاقيه قلما يجود بها الزمان. فكل سنه وهو طيب وعبال مليون سنه، وربنا يسعده ايامه يا رب.